بجد شكرا جدا جدا لصاحبة هالوصفة. قالوا أنا اللي كنت أشتريها من برا. لا يا جماعة، شكرا لحد هون. اختراع ضروري إنكم تجربوها. لايك وشير قبل ما نبدأ. ننزل على التعليقات ونصلي على الرسول ونقول بسم الله ونبدأ. كيف ما شفتوا ضفت بطبق كبير كوب ونص من ذرة البشار وغمرتهم بالمي لمدة ما بتقل عن الخمس ساعات ل 12 ساعة، وكمان بيزبط 24 ساعة. بعد هيك صفيتها كتير منيح وغسلتها تحت الحنفية وحطيتها بطنجرة وضفت عليها غمرتها من المي. غطي الطنجرة وبرفع طنجرتي على النار مدة ما بتقل عن النص ساعة، وممكن تاخد معاكي ساعة حسب حبات الذرة اللي انت مستخدمينها إذا كانت كبيرة أو صغيرة. المهم انت ضلي تفقديها، دوقي لك حبة، إذا لقيتيها طريت معك واستوت خلاص بتشيليها على طول. إذا عندك طنجرة بريستو أو طنجرة الضغط أفضل وأفضل، ما بتاخد معك 10 دقايق يا دوب. شوفوا هون طرية عندي تماما واستوت تماما. مباشرة رح أرفع طنجرتي عن النار وبصفيها تماما من المي وبحطها بطبق كبير وبضيف عليها كوب من الطحين وبضيف عليها نص كوب من نشا الذرة. رح أضبط الملح والفلفل الأسود ونص معلقة صغيرة من البابريكا الحلوة أو المدخن اللي بتحبوه بتفضلوه. غلف كل حبات الذرة بالنشا والطحين لأتأكد تماما إنه كل الحبات تغلفوا عندي بشكل كامل. مباشرة رح أخذ الحبات وأحطهم بمصفاي، تمام، وبتخلص من كليات الطحين والنشا الزيادة. تابعوا معي الفيديو للآخر، رح أطعميكم ذرة إشي من اللي بيشتهيه قلبكم، وأنا أكيد عمركم ما رح تشتروها من برا أبدا. بكفي قيمة ما هف عبالك بتقومي بتعمليهم. بعد ما تخلصت من الطحين الزيادة مباشرة بزيت غزير ونضيف رح أبدأ إني أقلي فيهم بالطريقة والشكل اللي واضح قدامكم. حرارة الغاز بتكون عندي على أعلى درجة حرارة، ما تقلوا الحرارة أبدا، يعني مثل ما بنقلي البطاطا بالضبط. أول ما تحمروا معي ويشقروا على طول رح أشيلهم وأحطهم بمصفاي ليصفوا كليات الزيت الزيادة. وشوفوا بسم الله ما شاء الله مقرمشات الذرة بالبيت شو طلعوا عن جد بشهوا القلب. وهون لعبتك انتي واللي بتحبوه. انا ضفت معلقه كبيره من بودره الجبنه وضفت نص معلقه صغيره من البابريكا وبضبط الملح. ممكن تضيفي ملح لحاله، ممكن تضيفي بودره الكاتشب موجوده عند اي عطار او باي هايبر، يعني اللي بتحبوه بتفضلوه. بغلفهم ايضا بالجبنه والملح وبقدر احتفظ فيه بمطربان بخزانه المونه، ما بصير عليه ولا اي اشي. واستمتعوا يا جماعه باطيب مقرمشات ذرة. عن جد شكرا لصاحبة هالوصفة. بيت شهي. انتوا بس اسمعوا لي هالقرشة.